هلو، بسرعة لأنه اجى الباص. رايحين لل student union مال الجامعة، اكو event مسويها، هي عبارة عن يوم ثقافي اندونيسي، فهتعرف على الثقافات. سايق الباص يضحك علي. okay، هذا اسم ال event، خاتوليستيو ما ادري شو اسمهم، خالتي I think، اتوقع خالتي يمكن اسهل شيء. هذه معناها لغة من لغات اندونيسيا، يعني سالفتها سالفة طويلة، المهم نختصرها انه خالتي. وصلنا، صرنا قريبين من ال student union اللي هو مكان اتحاد الطلاب، هيجي شيء. Hi guys. Hi. نتا روتوجا، مفروض خلاص يعني صرتوا تعرفوهم وحفظتوهم كل الزين. Katulistiwa. Katu. And this is the traditional, right? Yeah, this is from Jakarta. It's like sort of traditional. It's my hometown. طلعت الكلمة هي كاتاليستوا، يعني معناها الخط الاستوائي، فشي له علاقة بالخط الاستوائي. Hi. Hello. Yay. This is a vlog, isn't it? Is it Yes. going on YouTube? Yes, it's gonna be on YouTube. Bleep, bleep, explicit. This is our annual event, Indonesian Cultural Night. هذا ال board اللي هسه شفتوه هو عبارة عن لغة من اللغات الموجودة في اندونيسيا، لغة اسمها جافا، مأخوذة من لغة سنسكريتية كلش قديمة والناس تستخدمها باندونيسيا، بس طبعا مو كلهم، يعتبروها لغة صعبة. المهم تعلمت كلمة واحدة منهم، كلمة شكرا، ماتو نور، ماتو نور أو ماتو نور، نسيتها. What's this? This is cake and this is, This I is don't know, sushi something or spicy. what? No, it's not sushi. What is it? Indonesian, I don't know. Rutuja, what do you have? Something made of egg, something made of potato, Show me. something made of طبعا أنا قاعدة الحارس، قاعدة تحجز الكراسي حتى لا تطير البنات جوا الأكل، لذلك كرهوني، بس يعني هذا الاختراع اسمه ginger tea، شاي بالزنجبيل، هو طيب. طيب ايه. هاي رسالة لأبويا، بابا شو الشاي مالتك بالزنجبيل مو طيب. ايش هذا كويس أطيب. Society. It's like a wedding? In weddings, for example? Yeah, it's in wedding. هسه راح نلبس اللبس التقليدي مال اندونيسيا. At the back there are, you see, you can try to use and with جمعت بين جزيرتين، هذا الجزيرة وهذا اللبس جزيرة ثانية. صار لي ساعة أريد آخذ سيلفي محترمة، ماكو، خبوني. This is not a selfie. لازم أحد يطلع وياي. هذا راس مالتي حروح أرجع بيه للسكن. خلاص خلصنا ال event. You too, thank you so much. كاتي سوولا. خلصت ال event ونسيت شنو اسمها وشلون تتحجى. الاجتماعية مالتنا رتجة، احنا كل ما نمشي مكان لازم توقف وتسلم على 10 اشخاص، واحنا نوقف بس نتفرج. يا ميسر. Our social girl. Our social girl. المفروض حفظتوا هذه اللقطة، لازم قبل ما نرجع للسكن نمر وين؟ على تسكو، لازم نشتري. خلص اليوم، ان شاء الله يا رب تكونوا تونستوا وغيرتوا جو ويانا. كانت احتفالية جدا بسيطة وحلوة ومقربة للناس، جمعتهم كلهم سوا، مختلف الجنسيات والثقافات والاديان، حتى تعرفهم شنو اندونيسيا من ناحية الاكل، من ناحية الملابس، اللغات والثقافات، بشكل جدا مبسط وقريب للقلب. قلتها قبل ودائما اقول لكم على شغلات، اقول لكم قلتها قبل وارجع اقولها لانه بنظري كلش مهمة. صديقاتي بالسكن من كل قلبي اقول محظوظة بهم، الحمد لله والشكر. اشوفكم على الف خير، احبكم كلش هواية.